هادي. حل الباب. وسع لها البلاصة معاها، المراة شدها الحس وشعرها طاحت لي في الحانوت نتاعي. فرحك يا هادي يا مان، هزها للسبيطار. اما سبيطار؟ شبيك يا هادي وخي؟ هي سبيطار اقرب واحد. هاو عندي منشفة شايحة، ما مش نظيفة نظيفة. سير نشف شوية برك. نوصلك سبيطار انا اقرب واحد. Ça va؟ ان شاء الله. الصغير الاول هذا باين. ها؟ راجلك في باله؟ هاي في باله، اما بعيد. خدمة؟ هاي خدمة. بارك الله عليها التاكسي نتاعك، ضيفة. خويا يا خويا ما تنجمش تقاري هوني، راه accident في طريق بنزرت وال ambulance خارجه. باش تولد؟ يا بنتي ما يتلهي بيك حد هوني. كيف باش نعمل؟ طرشقت السقيه. اي قداش عندك؟ قداش عندك؟ ساعة هكا. هزها لسبيطار المنزه تلتهي بها غادي، هوني زين. ما يزازيونيش الفلوس حتى للمنزه. مش مشكل، بيت رزق تو عندك ما تخلص. كيف نقول لك للمنزل في ثنيتي؟ ما نصدقكش. عندك الحق، اما اليوم بالذات في ثنيتي. رضا نفس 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 بالقوي، نفس بالقوي باش ترتاح. اجبد نفس بالقوي هكا. اسمع، تحب تعيط؟ عيط عيط تعيط، سيب روحك، احسبها تاكسي هذه بتاعك. عيط بالقوي. لازم لازم. عسلامة. سيدي جبالي. هاي تفضل. تعرف علاش عيطنا لك سي هادي؟ السيد القاضي ما رديتش بالي صحيح، اما المراة اللي كانت معايا مزروبه. هكا حلو ياسر. تو انت تعتبر نفسك انسان مسؤول. بالطبيعة. ماكش باش ترجع المسؤولية على المراة. بالطبيعة ليه؟ اما ماك تعرف الله غالب تزربنا. معرس سي الهادي وزوجتك مسماة سندة جبالي ولدت بهلول وساكن في المروج، صحيح ولا لا؟ صحيح، اما حبيت نقول لك حاجة سيد القاضي اذا كان تسمح. ماذا بيا مرتي ما تسمعش، ماك تعرف نساء. نعرف نعرف. وزيد هذه ماهيش اول مرة. Ah bon. سيد القاضي راني taxiste نهار طول في الكياس، وتعرف واحد ما نجمش يشد روحه لازم. عيط لمدموزيل القروي. تعرفوا السيد هذا؟ اي نعرفه. وانت تعرفها؟ اي نعرفها، هذه اللي هزيتها للسبيطار. ça va شنو حوال bébé؟ مالا تو وصلها للبلديه باش تستعرف في الطفل وتقيدوا باسمك. انا طفل. المسمات سنيا القروي افادت ان السيد الهادي الجبالي هو والد ابن الرضيع، هكا ولا لا؟ هكا. شنو الحكاية؟ شو مدخلني انا؟ شبيك تكذب يا شبيك تكذب؟ شنو هي الحكاية نتاعك؟ شبيك مقبولة بسرعة بسرعة، شبيك تكذب مقبولة بسرعة، شبيك تكذب؟ شنو هي الحكاية؟ شو مدخلني انا؟ باش ترسيلك الصح حق طفل وتستعرف به. السيد القاضي راني انا معرس وعندي زوز صغار. سيدي هادي مادامك معرس، اذا كان مرتك ما تتنازلش على حقها في التتبع باش تولي لك قضية نتاع زنا وباش تمشي للحبس وباش تقعد تنفق على طفل 20 سنة. ماهوش ولدي فرخ، ماهوش ولدي. سي الهادي اذا كان باش تقعد مصر على اقوالك باش نمشيو نثبتوا في النسب. صحح واعترف وما تضيعليش وقتي وما تضيعش وقتك. مانيش بصح على حد شيء. زدت دخلت بعضي، الحكاية هبتني. هالمرة ما نعرفش الله اعلم عليها مع شكون تمشي، وبعد تحب تركب لي الكبول نتاعها فوق ظهري. تتصور؟ كيف روحك شيء ما صار بيناتكم؟ اوه شفت علاش ما حبيتش نحكي لك من قبل؟ سامحني يا هادي، اما انت normal باش نسألك. طفلة قبلك شابت من راجلي صغير وما عنديش الحق باش نسأل. ما نعرفهاش. مريتها كان وقت اللي هزيتها معايا للسبيطار في التاكسي. شنو اللي يثبت؟ شنو اللي يثبت؟ عليه ها؟ علاش؟ سامحني. ها؟ عليه؟ علاش انا؟ علاش تعمل لي هكا؟ تتكلم. سامحني سامحني. ها؟ تحب شنو؟ تحب بلكني؟ تحب بصيني؟ معرس، راني معرس وعندي زوز صغار، تحب تدخلني الحبس؟ ما في باليش بك معرس. ها ما في بالكش بيا معرس؟ ها يا سيدي احسبني مانيش معرس. شنو تحبي ناخذك ونتلاقى بالقبول نتاعك؟ تخبي مدكه؟ ها؟ تحب تعدي عليا؟ تكلم. علاش انا؟ يا اخي بنت امشي امشي. كله منك، انت اللي جبتها معاك وطلعتها معايا في تاكسي. في بالك شو عملت؟ نعرف حكايتي. شيء يهبل. فرخة صغيرة ما عندها شكون. فرخة صغيرة؟ انت اللي فرخة صغيرة. كي جبت هذيك فرخة صغيرة ما تحل سقاية وتحمل. وانت تعرف عليها يعلم بها ربي كيفاش حبلت. وانا ما يعلمش بيا اللي هبت عليها سخطه. دخلت بعضها وما خمتش. فرخة وجابت فرخة بلاش بو في بلاد ما ترحمش. اسمع دبر راسها في شنو اللي تعمل. قل صفة انا تحليل عملها وتفضح. يجي اعمل كعبه كوكا. خليها عندك. طابله في الرابطة الاولى وقت يشوف ما يشوف يوسف ولا يشوف سليم معناها تضرب ولا صارت عليه اعتداء هذايا، فهمتني؟ يتاثر معنويا. كان انت arbitre هبطوا عليه 20 واحد في وسط الماتش، فهمتني؟ لابد انسان باش يمس ولا من احنا حكم. سي الهادي بالنسبة لمسالة النسب نتاع الطفل تبين اللي ما عندك معاه حتى صله. الحمد لله. انا في بالي بروحي راهو، اما تحاليل الواحد ديما يخاف حتى لو كان يبدا sûr، شكون يعرف؟ اي ديما هكا العباد تحس روحها stressée، اما بالنسبة ليك نجم ناكد لك لاباس. وهو في الحقيقة التحاليل كانت بالنسبة لك انت زايدة راهو، بما انه البحث الجيني اثبت اللي عندك ال syndrome de Klinefelter. اي ايش معناه؟ معناها حسب التقرير الطبي كيفاش باش نقول لك؟ عندك stérilité totale، معناها ما تنجمش تجيب الصغار بالكل. impossible، انا مرتي جبنا زوز صغار. مرتك جابت زوز صغار. انت. ترجف ساقاي توجع فيا. حتى الأخرى. نوصل. ماما مشينا للبحر وبابا شريت 3 مرات قلاع. كملت توا بديتو. شكون أذكى منك؟ حتى بلاش بنة. ممكن باش ترشق ما تحبش بنة؟ ممكن باش ترشق. ايوا تحبني نجي نتذكر؟ يا أخي ما عجبتكش مقرونتي؟ بنينة المقرونة تاع ماما؟ كول. تذكر 8 سنين تالي وقت اللي كنا نسكنوا في الكرم. اي تذكر جيراننا؟ اي enfin جيراننا، كنا عندنا برشا جيران. انا هما couple jeune كيفنا. هي اسمها منال وهو شو اسمه؟ قيس. ها؟ هي قيس. قيس ومنال. ياك تتذكر؟ هاي وش بيهم؟ صار لهم يا اخي. فات صارت حكاية بيني وبين منال عندها سنين توا. ما نتقابلوش ديما، ما نتقابلوا. سندة نحب نعرف، تنجم تفهمني؟ تنجم تسامحني؟ ما نعرفش هادي. الناس الكل تنجم تغلط. Après tout منال كانت مزيانة برشا. رسمك زايد، رجال ما تعرفش تشد رواحها. ونساء زعما تشد روحها خيرة. ما نعرفش. يا هو منال مثلا. منال قحبة. قحبة؟ هذاك اش خممت انا من الاول. يا اخي شبيك؟ يا اخي بلت، يا اخي ça va pas؟ يا اخي شبيك تحكي لي فيها الحكاية اليوم بعد ما نعرفش قد من عام؟ قل لي تراه. على خاطري نحب عيشتي، على خاطر نحب داري، نحب صغاري، ما نجمش نعيش بلاش بيهم. على خاطر انت مرتي اللي جبتهم. حكاية قديمة يلزمني نحكيها. نعرف ماناش couple parfait، اما نجمو نسامحوا بعضنا. حق التحليل طلع، ما عندي حتى علاقة بالطفل. اما قلت نتلاقى بيه، نقريه، نصرف عليه، نزو البحر مع الصغار، ناكلو حتى glace. اش قام تو؟ مادامك ماكش بوه. يا سند ابوه مانيش بوه، الطفل ما يهموش. الطفل يحب على شكون تلاقي بيه ويكبر. تعبت، نحب نمشي نرقد. If I rise now, And if I break now, my soul remains. To try, to try to write home until you're old, until you're dead. Try your soul, try your way in every single soul. There's a ray. There's light, there was night, love. There's a door.